اصدقاء اجي معايا نوريكم المناظر الخلابه. يلا تبعني تبعني تبعني. نوريكم المناظر كيفاش جايرين عباد الله ما بين البحرين، سمعتي البحر الابيض المتوسط مع المحيط الاطلسي. صباح الخير الاصدقاء، كلشي مزيان بخير؟ كي صبحتوا؟ كنتمنى تكونوا على احسن ما يرام. دابا رابع نهار ليا في مارسيل. دابا ان شاء الله غادي نخويو l'appartement اللي كرينا فيها هنا في مارسيل، وغادي نمشيو ان شاء الله الطريق ان شاء الله لطنجه. غندوزو فيها ان شاء الله واحد 3 ايام، وديك الساعة ان شاء الله راه غادي نرجع لمراكش. انتما انا كنسلم عليكم، كنسلم عليكم با طه عبدو فلوكس. شنو البلاصة فين كاين؟ عشان الاصدقاء شي واحد الشميشه طالعه عاوتاني وهكاك. هو صراحة الليل بارد ولكن النهار سخون، وانا اللي تيهمني انا هو الليل، هو الناس مرتاح وصافي، هذا هو اللي تيهمني انايا. وما النهار تكون فيه حتى 40 الحرارة ماشي مشكل، انا عندي انا مولاف الصاد ديال مراكش. المهم دابا غنمشي نفطر وان شاء الله راه غنشدو الطريق. يلاه نتلاقاو من بعد. خديت دابا واحد الفطيره فيه نعم سيدي، واحد الخبيزه حريشه، العسل، الزبدة، الجبن، واحد المسمنه، واحد كويس ديال اتاي بالنعناع. نعم سيدي، بالصحة والراحة، الله يعطيني الصحة. بني الحصن. وصلنا دابا الحمد لله لطنجة، طنجة العالية. ايوا دابا حنا وصلنا la corniche ديال طنجة، طنجة العالية. الأجواء جميلة هادئة. الناس كتبحر لها مع راسها، يا سلام. قلت لكم طنجة جيت ليها مرة واحدة في 2023، كنت جيت لهنا لواحد l'hôtel، hôtel سميتو هيلتون هوارة. تفاعلي ليلة وحدة صافي، هادشي اللي كاين، يعني ماشي زرت فيها ولا زعما دوزت فيها شي يومين ولا 3 ايام، يعني ليلة وحدة ومشيت في حالاتي عاوتاني، هادشي اللي كاين. المهم انا اجي باش نقول لكم اول مرة تنجي للشمال، انا بالنسبة ليا واخا جيت ليه ديك المرة ولكن ما تنحسبهاش صراحة. la corniche هنا زوين صراحة، كورنيش زوين، القضية سخونة سخونة، القضية تكون دابا هادي شي 34 الحرارة. والله ما عرفت واش نعوم عاود، واش نعوم ولا ما نعومش على حساب الكانه. اي اي عزل. نحاول الاصدقاء نعوم، غادي نحاول غندير تحدي مع راساتي، فهمتي يحيى؟ غنتحدى راسي. هاي هاي نتحداو راسنا اخويا. هاي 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 هاي. عثمان عثمان ها صورني. هلا Give me balloon, balloon, balloon. Cameraman. حرام على اللاعبين هدية مدوريني، هادو مدوريني. حرام مدوريني هادو، واحد قرب لاعبين عليا حباب. يحيى تخاف والله الا تخاف، انت ما كتسلش. باغي نسلم باش يديها ليا والله الا سلت. دخل يلا دخل دخل تعيا دخل دخل دوز. الاخوان البحر كيتسناني، نسالي الكره نمشي للبحر ان شاء الله، نمشي نعوم. يلا سير حتى راسي وغندخل دابا انا ويحيى. شبالكم اللي في الماء؟ لا لا وياك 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 رمينا الحفيري وياك الزغبي الزغبي الكعبي، عرفتي شي هاد السميات صافي مابقيتش. او يا بارد والله الا بارد يا رب يا سلام. لا لا ما قدرتش والله ما قدرتش. يلا سير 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 ابو يحيى سير، تلاح تلاح تلاح. كمان كمان come here come here يحيى قرب شويه قرب. بارد يحيى والله الا ما قدرتش عليه، جاني بارد والله الا جاني بارد. بارد. يا بسم الله يا بسم الله يا الله اكبر. سعداتك اخويا سعداتك، عيش مع الريش. سعدات اللي تيعوم، سعدات اللي تيعوم، سعدات اللي تيعوم. قلت لك نتلح، قلت لها نغامر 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 غامر، هيا هيا غامر او غادر، غامر او غادر. قلت لك صافي انت، صافي انت، سير تلاح. الله اكبر. تلاح. واه البحر، عرفتي البحر في مراكش كي داير؟ راه سدوه بكثرة الزحام. قالوا لي. ياه. يا حرارة، جرب جرب واحد الشعبة كيحيى. خبط خبط خبط. كتصور كتصور. الاخوان، الى اللقاء، الى اسبانيا، الى الحريقه. كاين شي بلايص فيرجين وشي بلايص بولي. لا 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 لا، لا سخون، الحمد لله الحمد لله. هي l'appartement اللي كرينا في طنجة، وما تجي لك واحد الجليسة هنايا، هنا واحد salle à manger، هذاك الشيء يا سلام تبارك الله، عجبتني صراحة. هنا الشرجم، واحد التيكور، هنا ال chambre الأولى، هنا بيت النعاس، هنا التوتشا، التوتشا نعم سيدي، هذا أنايا. ها هي la cuisine، ندير لك هنايا واحد التليجة، هنا بلاكارات، ما عرفتش كاينين المعينات والله ما عرفت. المهم هنا كاينه بلاصة ماكينة الصابون. المهم صراحة الدار نقية عجباتني. هادشي اللي كاين، ندوزو واحد ان شاء الله واحد 3 jours هنايا، واحد ال séjour ديال 3 ايام، ويلا الاخوان نمشي دابا نستراح ونتلاقاو من بعد. جينا لواحد البلاصة سميتها شاطئ اشقار. اشكار يا شكار. صراحة الأصدقاء، شي واحد الشعور كتحس به قدام البحر، يا سلام، كتحس بالحرية بحال خارج من شي قفص. لا صراحة أنا مراكش هو صراحة مدينة رائعة، ولكن المشكل ديالها هو داك الصاد في الصيف تيقهرني، داك الصاد أنا اللي فيها الناس كتبيسيني لها مع راسها. يا سلام على منظر كي داير، غروب الشمس. لا لا باقي الغروب، باقي يلاه 6:37 دقيقة، باقي واحد تقريبا واحد ساعتين. قلت لكم الا زعما الصاد تيقهرني الاصدقاء، انا كاع وليت نفكر كاع نخويا مراكش والله العظيم، ولكن صعيب الا ولفتي شي مدينة صعيب تخويها، صعيب بزاف. شكار يا شكار، شوف جهة الصخرة عاوتاني. يا طنجة يا العالية، يا طنجة يا العالية، فين العايل؟ أنا تنفكر الأصدقاء نجي نسكن في الشمال، أنا تنفكر يا نجي نسكن في مارتيل ولا تطوان ولا طنجة، هاد الثلاثة هادو ولا المضيق حتى هو. المهم هاد المناطق هادو، وغالبا ان شاء الله باذن الله لا سهل عليا الله يا مارتيل يا طنجة، حتى تطوان تا ماشي مشكل، بس كاع قراب ما بين تطوان بين تطوان وطنجه راه ساعات المكانة ما تغلبنيش، فهمتيني؟ هادشي اللي كاين. استمتعوا معايا بهاد الاجواء الصيفية. La vida loca، life is good. دابا جيت البلاصة ديال التقاء البحرين، المحيط الاطلسي مع البحر الابيض المتوسط. البحر الابيض المتوسط على اليمين، المحيط الاطلسي الله يستر. يا سلام يا رب، منظر رائع صراحة. المحيط الاطلنطي على اليسار والبحر الابيض المتوسط على اليمين. يا سلام. انا هبطت دابا نمشي جهة ديك الصخرة. يا سلام، الله الا الشيء، الله الا الطبيعة عندهم هنا صراحة، الله الا كاينه الطبيعة بالله، طبيعة ربيعة حروبات. انا تيبان ليا الاصدقاء كما قلت لكم، الاصدقاء كما قلت لكم تيبان لي غادي نهاجر من داك مراكش. الله الا هادشي اللي بان ليا، الله العظيم. صاحبي الصاد صاحبي، oui oui oui، خسرت البال، خصني نرد البال نطيح. اوبا. والحلوفه الاصدقاء، حليلي فات صغار. راهم هم مشاو، راهو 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 راهو. والله الا الاصدقاء الى منظر رائع impeccable. راهو راهو، والله الا يا سلام. التقاء البحرين، البحر المتوسط الابيض المتوسط مع المحيط الاطلنطي. ممنوع السباحة. شنو كاين هنايا؟ كاين والو هسه. المغربي شوف الكلاطة العصر. نوريكم واحد المنظر اخر عاوتاني. يحيى، what are you doing here؟ اي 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 اي، تبارك الله على المنظر. يا سلام. ايوا خسرت البال هنايا، حجرتي زلة. الناس كيصيدوا الصياده، كاين شي ولا الفرشي. دابا نرجع في حالتي، نطلع للفوق عاوتاني، نطلع للفوق. لا شي فين واقفين تما الناس، نرجعو تمايا. يلاه let's go. جينا لواحد ال restaurant سميتها لوبينا بلانكا هنا في طنجه. جينا نعم سيدي واحد التفصيل تبارك الله ديال الحوت، مرحبا نعم سيدي، نتعشاو ان شاء الله. يلاه بصحة وراحة الاصدقاء، بصحتكم وبصحتي. بالنسبة للاصدقاء، هاد ال restaurant كاينه في غيما دياق، هادشي اللي عطاني ال map هنايا حدا شارع بنغلاديش. المهم هي كاينه في غيما المضيق. ايوا هادشي اللي كاين. يلاه الاصدقاء، هادي entre parenthèses.